السلام عليكم. قبل لا أبدأ قصة اليوم أحب أقول لكم إن قناة ولدي عيسى ولد أبو طلال، تعرفون هالقناة. إن شاء الله أعلن عن مسابقة، اللي هو عيسى طبعا أعلن عن مسابقة وراح يوزع فيها جوائز كل أسبوع إن شاء الله. ووصوا عيالكم، والجوائز تصلح حق الأطفال وحق خصوصا اللي يشترون ستوري ويشترون العاب وكروت التعبئه وما ادري شنو. هذه تلقونها بقناه ولدي عيسى. ارجوكم تشتركون وتحثون عيالكم، والقناه اصلا قناه للاطفال. سالفتنا اليوم حصلت في الجزائر عندهم مشكله حصلت في سنه 2013، لكن ما هي مثل المشاكل اللي نتوقعها. مشكلتهم كانت في خطف الأطفال. كل يوم والثاني تحصل عندهم جريمة. الوضع صار يخوف. أهالي قاموا يخافون على عيالهم لدرجة أنهم امنعوهم حتى أنهم يروحون المدارس بعد ما حصلت الواقعة الأخيرة، واللي خلاص الناس فرطت وصار ما عندها صبر أنها تتحمل اللي قاعد يصير. قصة اختطاف إبراهيم وهارون أعمارهم 8 سنوات و10 سنوات. في أحد الأحياء رايحين يزورون بيت جدتهم. المهم قاعد يلعبون. أيامها كان في مباراة للجزائر في أحد الأندية، وهذه كانت بالنسبة لهم مهمة جدا. فالكل الناس المهتمة في المباراة من شريحة الشباب والكبار، يعني كلهم راحوا حق هالنادي. في ذاك اليوم الديرة كلها صارت خالية من الناس، بس الأطفال اللي موجودين اللي يلعبون في الألعاب اللي قدام بيتهم. المهم بعد ما خلصت المباراة ورجع أبو إبراهيم وهارون للبيت، يبي ياخذ عياله يعني من بيت جدتهم ويوديهم البيت يعني. فاستغرب يسأل جدتهم وين الأطفال. قالوا ما جو. أنت ما خذيتهم معاك النادي؟ قال لا. قال شلون ما خذيتهم؟ لأن من رحت وهم ما شفتهم يعني. الرجال شوي خاف، قام يطلع بالشارع يدور كذا في مجموعة من الأطفال يلعبون في ألعاب. فسألهم قال لهم ما شفتوا إبراهيم وهارون؟ قالوا له اي نعم، إبراهيم وهارون كانوا يلعبون ويانا، ووقف واحد راعي سيارة ضخم طويل، ملامحه يعني عمره تقريب الثلاثينات. قال لهم أبيكم ترشدوني عن أحد الأماكن. فتطوع إبراهيم من بدها الشباب كلهم، قام لحق أخوه هارون وراحوا وركبوا مع هالرجل هذا علشان يرشدونه. الغريب في الموضوع أن أبو إبراهيم وأمه يقولون إحنا أصلا معلمين عيالنا ما يركبون مع واحد غريب، خصوصا يعني إذا شخص ما يعرفونه يعني. فمستغربين من الفعل اللي سواها. شلون الرجل هذا قدر انه يستدرج ابراهيم واخوه هارون؟ ما هم عارفين. المهم مالكم بالطويلة، اختفى ابراهيم وهارون يدورون عليهم من قلبة الدنيا. قاموا يبكون امه وابوه. ليش؟ في بداية البحث عنه قاموا يبكون لان اهلهم كانوا عارفين مصير اولادهم، لأن في حوادث كثيرة حصلت في خطف الأطفال وقتلهم كذلك. هني الموضوع صار لابد أن تتحرك السلطات. قاموا يناشدون السلطات وكذا، وانشروا في الصحف والقنوات اللي في الجزائر أن يناشدون الخاطفين أنهم ما يقتلون إبراهيم وهارون. حتى أن يعني أهاليهم يعني وصلوا رسالة عبر الصحف والإعلام أنهم ما راح يقاضونهم إذا تركوهم، فقط خلي يتركونهم على قيد الحياة، عارفين مصير الأطفال اللي قبلهم. مالكم بالطويلة ما في أي أثر لإبراهيم وهارون. قاموا أهالي
الحي والأحياء المجاورة، صاروا كلهم يبحثون عن إبراهيم وهارون. ليش؟ لأنهم خلاص وصلوا مرحلة ما هم قادرين يتحملون الرعب والخوف اللي عايشين فيه من أشهر. كل يوم والثاني ينخطف طفل وبعد فترة يلقون جثته. مالكم بالطويلة، قعدوا أول يوم، ثاني يوم، ثالث يوم، رابع يوم ويجيهم بلاغ أن اعثروا على جثة طفلين في حقائب للسفر مرمية في أحد البنايات، وهذه عبارة عن كراجات قريبة من سكن جدة إبراهيم وهارون. لحظات ويتجمعون أهالي الحي كله عند هالشنطة. طبعا لهم فيديو والله يقطع القلب، راح أحط لكم بعض المقاطع منه في الانستغرام. لحظة العثور على جثث الطفلين موضوعة في حقائب. بدوا عاد يصرخون، صارت كأنها مظاهرة، لأنهم فعلا الكل قام يخاف على عياله، ما يخلونهم يروحون يدرسون، ما يخلونهم يطلعون بالشارع بسبة هالجرائم اللي قاعد تحصل من خطف وقتل واغتصاب ومن هالأمور هذه. الموضوع تعدى قصة إبراهيم وهارون. بعدها فترة كذلك انخطفت بنية، و4-5 أيام اعثروا عليها كذلك جثة، وتبين أن اللي قتلهم هذا قتلهم عن طريق الخنق. هذا ما أثبتوه الطب الشرعي. من كثر ما زعلوا أهالي الحي أن الشرطة ما قدرت أن توصل حق المجرمين، راحوا هجموا على مراكز الشرطة وكسروا الدنيا على رجال الأمن أن لازم يتحركون. بالفعل أيام قليلة وتم إلقاء القبض على شخصين، واحد عمره 38 سنة والثاني عمره 21 سنة. هذول تم الاستدلاء عليهم من قبل أحد العمال اللي يشتغلون في الكراجات. قالوا إحنا شفنا سيارة نوع معين مرت من أمام الكراجات هذه ورمت من الشبابيك اللي هي الحقائب، فإحنا بدافع الفضول رحنا نشوف الحقائب ولا فيها جثة طفلين تم تشويههم بالكامل. الطب الشرعي أكد أن تم الاعتداء على الطفلين بالاغتصاب، وأن سبب الوفاة كان الخنق، لكن المجرمين هذول حسبي الله عليهم شوهوا الجثث علشان ما حد يتعرف عليهم. تعتقدون الموضوع وقف إلى الحد هذا؟ لا. لما ألقوا القبض على الشخصين هذول واعترفوا أنهم هم اللي اخطفوا إبراهيم وهارون واعتدوا عليهم وخنقوهم وقطعوا الجثث وشوهوها وحطوها في حقائب ورموها من الباب، تم الحكم عليهم بالإعدام. بأي سنة؟ في آخر 2013. تدرون إلى الآن هالشخصين موجودين في السجن وما تم تنفيذ حكم الإعدام. لا، المصيبة اللي أكبر أن آخر حكم تنفيذ إعدام حصل في الجزائر كان سنة 94. يعني عشرات القضايا بقضية خطف واغتصاب وقتل الأطفال حكم عليهم بالإعدام، لكن ما تم تنفيذ ولا حكم. الجزائر عندها مشكلة في تنفيذ حكم الإعدام بالقتلة والمجرمين، لدرجة أن اللي قتل الرئيس بوضياف الله يرحمه الرئيس الجزائري السابق وحكم عليه بالإعدام إلى الآن لم يتم إعدامه، فما بالك لما واحد يرتكب جريمة بأحد الأطفال. وهم عندهم مشكلة أن في بعض الجهات الدولية وحقوق الإنسان قاعدين يضغطون على السلطات إنها ما تنفذ حكم الإعدام، فقط تكتفي في السجن المؤبد.